وقفي الساعة واستخدمي الريتينول. نفسك بشرتك ما تبقاش باهتة أو شكلها تعبان من الإرهاق ويرجع لها النور تاني، وكمان تلحقي التجاعيد قبل ما تظهر، ونفسك تجربي الريتينول وخايفة وأسعار المستورد بقت غالية بزيادة، فيكيشن ريتينول سيروم اللي هيخليكي بقى تستغني عن المستورد. بس قرار استخدام الريتينول لازم تدرسيه كويس، لأن ليه طريقة استخدام معينة، وإلا عيوبه هتظهر معاكي في شكل التهاب وحساسية، وده هيحصل لو ما استخدمتوش صح بالطريقة اللي هقولك عليها. يعني الأول لازم تنضفي بشرتك كويس بالغسول، وتحطي من السيرم 3 نقط بس مرة واحدة بالليل. ولو انتي أول مرة تستخدمي أي منتج للبشرة فيه مادة الريتينول، يبقى بلاش تستخدميه كل يوم، وابتدي بس ب3 مرات في الأسبوع. ولو لقيتي إن بشرتك تمام وما فيهاش أي التهاب، زودي الأسبوع اللي بعده يوم كمان، وافضلي كده لحد ما توصلي إنك تستخدميه كل يوم. واوعي تستعجلي إنك توصلي للاستخدام اليومي بسرعة. وكمان اوعي تنسي السان سكرين الصبح، لأنه أصلا مهم جدا كل يوم. بس بقى لو هتستخدمي الريتينول لازم يكون أساسي معاكي كل يوم السان سكرين. السيرم ما فيهوش ريتينول بتركيز 1% بس، لأ، ده كمان فيه سكوالين، وده زيت طبيعي موجود في البشرة عشان يرطب البشرة ويخليها مليانة بالحيوية ويقلل أي التهاب أو حساسية ممكن يحصل. السيرم حجمه 30 مللي. ولو عايزة تعرفي أكتر عن غسول البشرة من نفس شركة فيكيشن، يبقى شوفي الفيديو ده. ولحد ما أشوفك الفيديو الجاي، خلي بالك من بشرتك.